انا استهضم من هذا الحكي. هاي وحده على وعليها جيران واخوتها بعاد عليها، وعدها اخو مراجل لحد نهاية اللسان، مراجل موت، العيلة ما يخليها تبات. عالوا عليها جيرانها ويشوفون ما حد يجيها، قالت لهم عم انتم تعرفون شو هذا؟ ونعم من الحكي. فزينه هي وعالوا عليها جيرانها بس اخوها بعيد، اخوها قلت لك مراجلي حد النفس، حد نهاية النفس. قالت لهم عمي ترى انا خيره وبالتجاويد وما اريد اطلع حسي. صدق اهل بس انا خو. قالوا لها والله اللي خير خليه يجي. فكتبت ايش قالت له؟ قالت وديت له والليل جابه وسقيط الندى بل الارشاب، جيناك يا العدة طلابه. بعته راح يحضره وكتبت النوب وديت له بالليل، وديت له والحوم حايم ويفززه لا كان نايم. يا اخوي كتلتنا الهضايم. اسمها نوره، هي ذكرتها اسمها نوره، هم ما كفت. قالت وديت له بالليل بالليل، وديت له بمسابق الخيل، وين العلى خيتي عيل؟ يقولوا اجا هو سبابها، قول ايش محتاجه يا نوره. تقوى هي غير الاخت والام والبت، ما تقول غير تكرم، تقول من عتها تكرم، حشا لا تقول من عتها شلون تقول؟ لا ما يصير، ما يصير ابد، ما يصير. لا والله والله ودعت. وللحديث بقية هم. انا لازم اعزز دور المراة بالحلقات، كل حلقاتنا اللي